تسعاد السبت تذويلت صغور وحريش إسلن ياك الضوء يا زيتوني يا السبت سي 11 12 وزال. أزول مرحبا يسونا ويدي دي سلنا كان على وناكي غيتعاد نسف ذي سنة ثب والساكية الساكية غمسلينا ويدي دي سلنا دياوي غافي وحريش الخدمة ذي خدامين ذوين يقننا رطمانا غن العامة نطمانا وخدم ما نولي ذاك عطاسي خدامين ديوفاني ما ننسن خدمن مبلغ القانون مبلا مسحان الكواغ ظني يعني نطمانا وخدي من سن خيلا جمع من اللوزينات ونجر ذرا غي خدامنا كي غادي سرافس كي غرا يضمنن الخدمة غنسن أما غاف تزمر فنسن نغاف لا غوتخيت سنة زكا مرايم غوران يمضبرن تاعنا ثمثالت يا صندغا غنغلفن الخدمه غسيمانيس يغرثي غريا كان ادي لي غوجر ذي خدامنا كيا اكنا تسكين ذيلين ذو فريدن القانون ويمعلمين مدنا سن ثلاث مولاش اذتو خطين ذايكي غير هذا المسلايه الساقيه ويدي دي سلن ذي تاع ذاكينا في القانون الخدمه فوراقف الشروط الخدمه في القضيش نسرفس نطمانان العامه الفايده غير خدامين في السسن القانون ني غنتدريمث راي كملن 2015 ينفقاو غي هي الساقيه ويدي دي سلن يلا ماسيه تاكان مراد نتا غادي مضبره مقران يدي لها نصوره قبل القوان ناكي غوسخدم ديال لوزينات انسبكسيون دو ترافاي يلا يذنا ماس زايدات موحد نتا غادي مضبره دي سلافس لاكناس طمعنا العامه وين فقينا غويس ثلاثه غدا ماستاك جو تعمر نتا غدا مشي ورو ذي مضبر دي ثيذوك لا غي خدامن ايدايريين اما كان داغني نستكلس كرا غي مسلايين داغني مضبرن تهبانيين بالدماغ اتعاذاكيا ينفقاوني وهين الحرمه وني ثان ميرتا مقرانتي ميث قبل من العراضه الراديو ثيسناث ثان ميرتا مقران تزول في اللون اتي تبدو غيد كي دغا ماس يا تاغان مراد كتيني غدغا يفرارد زي 8 وقورنا كي يمزورا وسكاسا كي غيدين لا لكن 43000 في خطي ذون به كتوا مدن نيك 191000 تكبانيين ثمثال تاعنا غبعدا في كبانيين يخضع نفوس الدوله غنا البريفي ذاش راه ديني الدغا ذي الكونستاي كي غماس يتاقل. يعطيكم الصحة دونك pour l'invitation هكي المقلم كاد نسفهم لا رونكونتر اللي نخدم 3 أكتوبر قعدان ثلاث لا ريونيون ناسيونال دي انسبكتور دو ترافاي يعني يمراقبنا كي غير كل غيدي لها نسوراقب الخدمة غنمشي شروط الخدمة نخدم الملتقى ياكي سو ليجيد دو مسيو المينيستر سي محمد الغازي دنتا يكشرف فلاس فساكان نبويا كل لي ريسبونسابل دي انسبكسيون دو ترافاي مكلفن المفتشيه العامه دي ثمورث كل دونك 48 المسؤولين الولايه 8 المسؤولين لي ريجيون وكوذ الاداره المركزيه عندنا نخدم الاحصاء ونقيم الخدمه ياكي لي انسبكتور دو ترافاي دي 8 الشهور مزوره وسكاساكي نسوفرد باللي نخدم 43000 الاخطيات عفلاجال لو نون ريسبي دي ريغل لي او كود دو ترافاي نخدم 142000 لي فيزيت يعني لي كونترول لي معلمناكين سوا يعني تكوبانيين الدولان تكوبانيين لي بريفي ياكي ولي فيزيتا كاع عندنا حوالي 3 مليون خدامين ذا شو نزم غادنيني دي الشغلاكي وراقب يعني الشغلاكي وراقب خدامين نسعى الحقوق لو كان يعني يفك الحال معلم ذنتا اي مقلن القوانين كي ذا شو دنان وذن المسؤوله مزورو باش هذا يطبق القوانين كي ولكن ذي ثمورت النغم ياك ذي ثمور الدونيت وكل لان دي سيرفيس دو كونترول كي لانسبكسيون دو ترافاي كتراقبن ما الا يعني صوالح كي القوانين سوا طبقن تنغالا دونك في الحساب الارقام كي دنفكا 43000 يعني الاخطيات يعني مازال عطاس لي باترون عطاس اللي معلمن
وتسكنا الحقوق يخدم يزرفاني خداما انا فوالا الحقوق يون الحق الاساسي هو لو دروا لا سيكوريتي سوسيال لا سيكوريتي سوسيال سعى الاهميه ثمقات ونتوالي مالوروزمون كلاغ 2015 مازال كرقم ذانن جعلن باللي لا سيكوريتي سوسيال الحاجه كان خفيفا نخدم نقعد نخدم راه معليش نمقلمك شي طوحي سوردينا قد نتساكي لا سيكوريتي سوسيال ام كاتني دير فح ومعل هذا شو غير يصاوضنا روان نشتاقي غا مسيتاكي يعني نشتاقي يعني سي لا ميكونيسونس دي شوز يعني وين ونقدر الحوايج مكيلانت خاطر لا سيكوريتي سوسيال كي الحاجه يكسعن الاهميه ثمقرنت وماشي ثوره كان يدنو الفا اثاني مولانا مالغري يعني عاشن دي بيريود دي لا كولونيزاسيون ايتترا مي الاغلبيه سكسن سعان لا سيكوريتي سوسيال نسن ساكي سعان لي روتريت نسن ومكادنيني غساكي ذي دولانا ما ديليني مذانن شكا 69 سنه لكن كي جي با ايتي ديكلاري وسا غير لا يعني سي فرانشمون سي جو ديري سي اونتو يعني نحسب في اللسان نشتاقي عفلات جال بنشتاقي الدوله تسخرت يعني الامكانيات باش هذه لين دي كونترول باش يعني ماشي كان لي كونترول باش نسفهم يمذانن ذا شوس لا سيكوريتي سوسيال لا سيكوريتي سوسيال دابور الا كتفهم كوم ان سيستيم دو سوليداريتي يعني المعاونه غير خدامن يوكي خدامن تموت يعني ذا شو المعاونه يغير يمعلمن يوك دفكنا هنا هزال دفكن ماشي ذا زال مقرن على كل حال ويخدامن كذلك دفكنا زال باش كن يوك نسدوك اليوك يعني لي سوماغيا يدنفكا ونوفر وين يهلك الناس نفس خلص دوينس وين يحفسن الخدمه نخلص يعني هذه سعود غنموريس فوالا دي سعود لو بايمون سكون ابل دي زانديمنيتي جورناليير وتريميير بلا الخلاص وين مقرن دي سعود لا روتريت وين لا بعيد الشر يسعان اون فاليديتي نو يزمر غادي يخدم هذه سعود المعيشي نس ما تضرا ثواغيث ديال الخدمه هذا هذه تخلص في اللاس لا غني نشتاقي داينا راه يصيد من حوايج يوكسي دي زاكي الحاجه يلها الحاجه يعني الى نقدر الحوايج كي ونخدم مامك يوك خدام من التمورث هاد سعونا نشتا تنمير ثماسيه تاكان مس تاكجوت اعمار كتيني ديونس قمضبران اللي تيذوك لا غي خدامين الجزائريين فاحنا كنت تمثل تكون ويذا غنيت ذي تيذوك لا ياكي ذا شو غير يكصاوض غير معلمين وتديكلارينا راه غير الضمانه العامه غير خدامين نسن ثم زواروت بروبليم ماكي لا سيكوريتي سوسيال سي فري ينتيد من دا كنا ضرب بالك خدام ام معلم وفهمنا لا شو المعنى la sécurité sociale. C'est la solidarité. La sécurité sociale, tout ça, juste après la Deuxième Guerre mondiale, après les plans Marshall, ils ont institué la sécurité sociale. Mais, avant la sécurité sociale, il y a eu le contrat de travail. Avant la sécurité sociale, il y a eu le minimum. Après la sécurité sociale, il y a eu la maternité. بزاف الحوايج ديوسان يتذوك لا خدامين لا سوليداريتي خدامين ديوسان افون لا سيكوريتي سوسيال يا ابري لا سيكوريتي سوسيال ثورا كان البغي الحكومه راه يفدن باسكو يساجي دي لوا القانون الجمهوريه الى غادي تطبق يا با ا ديسكوتي واش ماشي ذا خدام راه دينين يفو راه يظلمنا نشتاقي ذا الحق يسمع معلم اللي توني سافدير الى غادي تطبق الحكومه تسعى ازال البروبليم كي تجال الامور كي عدان باسكو ولاش الرقابه في لو كونترا ترافاي ولاش الرقابه في المعلمين ولا هذاك الشيء ما صروح حضرت مورث مفرا باريزون باتوضا فرنسا en Allemagne ولا شين بولونجري راه يسعون ان ابرونتي خدام داس لانسبكسيون ترافاي elle demande le contrat de travail فكد لك واضح روح هذاك الشيء ساكي لانسبكسيون ليبيسي دو كوان لو بولونجي دو كوان ولا شواري النار داخل هذا يحوس ما يسعى خدام ان كونترا de travail ما يسعى فيش دو باي ما يسعى et ça je crois que il a à l'orthodoxie de l'application des lois القوانين اللي قاعده توقف parce que la démocratie aujourd'hui تمورثنا elle ne peut pas exister ما ولاش تطبيق القوانين القانون سي فوندامونتال مينيموم يعني ولاش ذاك
ما ولاش القانون يطبق راه يثمورت في حال المسلايه في نظن المسلايه في لا ليبرتي المسلايه في لا ديمقراطيه ولاش سي لا لوا باسكو ثلاثه جوست بور تيرميني معلم يسعى الحق القانون كي ثمور ثقي ما ويلها ويساعد راه معلم يبو ميليتي بور شونجي لي لوا مي اون بو با اتر كونتر لا لوا اون نو بو با ولاش ولد ياسين ضد القانون يثمور il a le droit de militer pour changer les lois. Chacun de nous. وين يلان يثمورت ذا خدام نا روتريتي نا معلم نيمبورت كي يسعى الحق يميليت بور شونجي لي لوا مولهن تاعنا نا وصليح نتاعنا. اما انا اتي لي لا لوا اون لابليك با وطبق راه سا سكون ابل اتر ذاكي الدولة ذا المسؤولية ان الدولة ما الدولة الى اتبدا في يمانيس اتبدا في ثمورثيس اتبدا في الراويس ولاش ورا يبدل قمكانيس بور ابليكي لي لوا دو لا ريبوبليك. ثاني ثماس تاعك جوت وخدام ولا انت سيمانيس دا نيت ما الا غير معلم مني وسيف كارا الحقوقي ناس خدام دغا الا قرا دي سوس فلاسن لان لي سانديكا كني دينا مسيا تاكان لينا الا قا خدام دغا نيت سوسو مانا في زرفاني ناس خاطر كما تضرات واغيث انت راه يخلصن يذنا يارين فقاولنا الا ماس زايدات موحد انت ديونس قمضبرن يمثل لاكناس نطمانا العامه ذا شرا ديني دكون شتاكي دغا ولا ذا القانون يعني القانون الماليه راه يكمل الناس كواساكيرنا 2015 يوصى ويستحرص فين شتاكي ذا كان معلمين الا قد تختين ما الا وجردنا راه يخدم الانسان ديال تزوار وني ديالنا ثمير ثنوان ما خد في كام لوكازيون هاي غينيا هو كنا نسفهم الا غاشي يعني اني دبويون لا لوا دو فينونس هاي كومبليمونتير او لي فاسيليتاسيون تخدم كيس قانون صندوق الطمانية غينيا اما لاكناس اما لاكاسنوس ميد نهضر سورتو يعني لاكناس يخدمن او ذي معلمين لي زومبلوايور بصح ثورا بروبليم غينيا لي زومبلوايور نغي معلمين كيس ديكلاراني خدامن ذاني لان في لي داروا ديكلارينا راه باش هي سنفكن دونك سون لي داروا سن لا سيكوريتي سوسيال اضمن لافونير انسان اضمن لافونير لا فامي انسان اترافير سوا لا روتريت مراوض لاج لا روتريت نغيون ما يغلي نغيوضون وموا اذياف المعاونه اكنا سيد في لا سيكوريتي سوسيال كاع اكنا ديال في ديمانيس نغادي يرفض الراويس لي زيون داروا توا شورتينس زمرات نسيتي ثورا ميدا كيدنا لي كوليغ كينيا سي ان سيستيم دو سوليداريتي المعاونه غير يخدم يزيك كدينا واحد دوك كاين لي جوتيا نساتو داريزيك الى صندوق المعاونه يزيك ديجا لي سيستيم دو سيكوريتي سوسيال كي صافي بارتي دي تراديسيون ارثورا الا ندير الغاشي فكني سورديين ارثات دارت نجمعن اساس كا تدارتني ما يغلي يون اما يحوج ما يلفني اما كواطانا تو سا دارت معاتهم سي براتيكمون سي لو ميم سيستيم كي غاردي اشو ثورا سي كونسيرن ان سيستيم سوسيال ايتاتيك ثورا دولنا خمطاس لي زيفور تو سيت لا لوا كومبليمونتير غينيا لا لوا فينونس كومبليمونتير باش تسيسهل الغاشي اي بور لي زانسيتي ديكلارين خدامين مع المناقيا ديكلارين خدامين بين ثلاثه الحوايج فهم زواروث لا معلمين وديكلارينا راه خدام الانسان في كيسنا مضيق مدنا سن ثلاث ديوات خلصنا ادخل هذا ديكلارينا خدام الانسان دو 23 جويي شو تعدات ورا المده اللي تعدى اش هذا لو 21 سبتمبر صدر ديكلاري خدام سنكسنك لي بيناليتي ني لي ماجوراسيون دو بيناليتي ادخل سن كان لي برينسيبال ني انك ني يتولسن على باس امضيق ويسين ذين يعنان ويدي تولسن لي كوتيزاسيون وخلصنا لي كوتيزاسيون بور اي ريزون ان اوتر خدامنا غير معلمين صدر ديكلاريني خدام نسن ديكلاريني منسن مي بعد الوقت مومونا حاجه لان لي كوتيزاسيون توا خلصنا تاعنا الاثنين زرانا شغار ومن بعد يسد القانون كيف كيسنا مضيق اشمال 31 مارس ترى اوني نفهم مثلا 31 مارس 2016 31 مارس 2016 اتفاك وسوا سيدي الدوله ادي قرب رصندوق كاين تمانا لاكناس يفا ديكلاري ادي خلص دونك ادي خلص لونكور خاطر نكون يامكي لان وين معلم نيسان جيونو خدامه شما 9 تخلصهم كل 3 وقورن وين نيسان 10 هذا ساون كل شهر يتخلص كون ابل لي ديكلاراسيون دو لاسيت كوتيزاسيون في خدام نيس فلاس
دونك وغينيا الى قد خلصون شهر غيني نعطي المستاقي بور ويدي تخلصون بار تريمستر مثل تخلصون ما سان لي مويان تخلصنا اني توالاسون خلصون سور بلاص لي ناس ندفكن بلي كنكسناك لي بيناليتي ني بلوس لي ماجوراسيون دو بيناليتي باسكو نكون مو ديكلارا ما يونيو خلي صار نو ديكلارا راه خداميس ام كيخدم ثلاث لي بيناليتي يسالت الخطيات وغادي يخلص ولا خيط اني مون تخلص راه ماجوري انت تسالي لي زانتيري الطاس بور نو با دير لا بليبار فان دي مانسن زياده ني الخطيات ني غلفنت اين كاين راه خلصنا لي كوتيزاسيون لا باز راه خلصنا تيزول ما وين يزمرنا راه يخلص سادير سير بلاصين كويك سوالاس هذا خلص كان لونكور ني اين الشهر ياكينا المستاقيني بين ويدا سا ديبون لي زومبلوايور مي انت خلصتي ذا هذه دوموند تخمن ان ايشيونسي سادير سنفرقن هي الوقت هذه تخلص شيطوح دونك سويفون لي كاباسيتي نستزمرتينس ميك فوك لا ديرنيير ايشيونس تنكاروت مي تيفوك يخلصيت دينا لا كلاس استخدم لا لوفي دي بيناليتي اللي ماجور الخطيات ناس تنتكساك واش تلقى روحها فاش حاله في تغزيه او سكواس عشان ما 31 لي شونسيي نعم لي نو شونسيي تلقى لقد يقرب افون لو 31 وقبل لا ديرني دي فاكنير كل لو 31 وين دي روحنا دي قرب اش ما قبل 31 اش ما 31 مارس ساعه دي قرب دي ما كي جيمي الدنيا دنا غير غاشي نسفهم الغاشي لي شونسيي كيني سوا غادي خلصها فيفريت غادي خلصها فيفريت ما يزم ديما يفرغ يعني ما يخلصها فيفريت داين يفرغ اسكسنا كسكسني بيناليتي ما الخياطه عشان تكسنا كي يتسوى سوق انت الخطيات ناس تكسن ما وناش موزم راس خمنا نيشونسي نيشونسي نيزم خمنا سكواس عامين سوفون اشوك توالاس سوفون لا كاباسيتي نسديو ليسونسيال مي قبضا فوق لا ديرنيير شونسي ني خلصيت اسخمن لا لوفي وليت توالاس دونك الرسم دوكا كاين طمانه وليت توالاس فيزافي دو ليتا باسكو وين توالاس فيزافي دو ليتا ومن بعد لي زامون ديال لا بورسويت جوديسيير ماشي حل يزمر يوضل هذا الحبس بيان سور يزمر كي نهضروا بعد هذا نسفهم باسكو نكون ثورا نوحد هذاك سي بليس بور انكوراجي لي جون لي سونسيبيليزي سي با بور بارلي زعما دو سون كونترير دولانا دوكا كاين طمانه عاد فاهمين بوين تصل معاونا بوين باش دونكوراجين الغاشي كاع ديكلاريني منسن ضمني منسن ضمن انت واش ورتنسن اما الى روترات اما وظنن اما الى واش تنيوغن باسكو نكون ليه الصح طونك لا الصحه نقارس تسدوم وان شاء الله تسدوم هكا في الغاشي مي ماشي مدبر قروي بابا هذا سي قرا دي من بعد سي قالو كان ربي هالو كدو على حاجه كي يدينا نمشي طاقني 200,000 نين 300,000 نين غير يجمع كنا رجيف alors انت خلص غلايي فابري بيان سور ضمن كوي ماني كنت سوا شورتيس افي لا تروازيام ديسبوزيسيون ام ذاك ثلاثه داين يعني لا فيلاسيون فولونتير واقيت ولا ذي خدامن وذ يخدمن اور ديكلارين على كاسنوس صندوق جمع المن ممكن ما قال كاس ناسيونال دي نون سالاريي لا كناس لي سالاريي خدامن وري تابع وينا وري تابع لا كناس صدير ويخدم راه رو معلم ديكلارين باسكو وين يخدمنا رو معلم يديكلارين معلم منو تيديكلاري راه وين اللي اون انفراكسيون افيك لا لوا 83 14 نعم صدير يخدمن سوا ريمانيس اما كيزنوزون باغ اكزومبل كوفري الخضره باغ اكزومبل بلومبي سال الميتي يخدم يمانيس ولكن معلم كيمانيس هذه ديكلاري يمانيس وديكلارار داك ولي ديكلار داك ورا يسد لا ديسبوزيون كيف كيصل دروا غادي ديكلاري هذه يروح لاكناس هذه ديكلاري ايمانيس هذه فدينا ان فورمولير تاع عمر سين خدمه غادي شو خدمه دونك هذه ديكلار سين تاع شو خدمه وسي دوموندينا ميم با سا دير ان جوستيفيكاتيف نا توريك مرحله بعد هذه لان كونترول لازم ليسونسيال سين فوالا شو خدمه ديكلاري ايمانيس هذه يخلص 12% دو سميك صدير 216,000 نعم وكيني اسيف كل دروا واشو اسيف كل دروا لي بريستاسيون اون ناتور اما قال لي بريستاسيون اون ناتور سي رومبورسين دوا ما يظن سوا غادي حاط في لا كونسلطاسيون رومبورسيون لا كناس او ميم طون ما يبغي دوا رومبورسيون لا كناس او ميم طون لا بريستاسيون اون ناتور ماتيرنيتي pour تلاوين دونك ستاديس نعطي ديروان مطوطيس انت مي بار لي زيجي خاطر ماشي تمطوطي انت وين اخذ مني اميدينا لي بريستاسيون ناتورا كيني هاد السفيدي نتسا الراويس تا شورتي سا كل زيون دروا نعم نا تمطوط دير كيف تسال دروا و ترومبورسي دوينس يعني دواوات يعني لا ماتيرنيتي مي بار لي زيجي لان لي زيجي واخا تاخذ دام يخدمن
ما تروح ماتيرنيتي تسوي الصالير نص لك نص خلي الصالير ماشي دوينا خاطر وناس كنا بلي زين يعني الدواء فوالا ليسونسيال مي بدون 3 سنين واقي سال دروا مي كنا ديكلاري مانيس راح ديكلاري مانيس يسال دروا 3 سنين مي بدون 3 سنين النية الا قد يكشم السيركوي فورمال سوا غادي ديكلاري مانيس بحال هكا صنوص لا معلم سوا ما يفضل خما روايه هذيك شما رو معلم النظام باش تاكي كل ذا سيسهل يتخدم الدوله شحال 12% 216000 هذه كوفري وميديكامون تورا باسكو دواك كوارن تورا غير الفيا وكذا كوارن فريمون هذه كوفري غير مانيس هذه كوفري طلع ثوا شورتينس فوالا انو اسف الا ماكشم دون السيركوي فورمال سادير دي ولا لا كاسنوس ماكشم رو معلم لا كلاس يسال الدروا ديال 3 سنين اللي عندنا كنا ديك كوتيزي كنا وحدس اثني ديال غتنشكشم على لا روتريت اش غادي نخلص نعم اثني ديال الحاجه فريمون 3 الحوايج يديو سنه سيسهل انت الشغل اما غير معلمين سواطاس اما يخدمن يمنسن نعم ثاني ميرتم قرانت مازال دنو غال غورك دغا فين يعني دغا اين شو دنير كل غالا كناس دغا لا غورك دغا مس ياتاغان في مسلايد دغا في لانسبكسيون دو ترافاي كتيني دغا ذي مدبر دغا دوك حريشاكي امشي تخدم مدغا ما تروح حمار تكبانيتي وكنا طراق فمي وكن اشحالي قلال لعي مثلا امشي يقدشن امشي وندوسا فيكتيا كي وكن تروح ما تراقب من الخدمه نو ثانو مي ذاك لانسبكسيون دو ترافاي سي واغي يشتكين يعني امشي خدمني خدامن توحقرنا رانا لي زاكسيدون في واغيين الى اخره اما انا ثمثل تاكي يعني يا دراغي مضبرنا غي معلمن ديكلارين اللي يطمن العامه تيكثي جديت خدمتي كان سوق فيل دونك امشي ديال الخدمه ياكي الانسبكتور ترافاي الخدمه ياكي يعني امور مقرن الخدمه سي لي فيزيت سور دون لي ليو دو ترافاي يعني الخدمه الانسبكتور الا قاد يروح سيمانيس نتا دوم داكوليس نغ وحدس هذه يروح هذه يقصد مكان عندها خدمه الغاشي نفذو سي القهوه ثا مشطوح نغ اون بولونجري نغ ان صالون دو كوافور لما لي بوتيت انتربريز لي موين لما تيكوبانيين يكس عن 1000 خدام اي بلوس دونك يتروحوا بارتو لانسبكتور دو ترافاي ودينا يراقب هذه يظل فيو معلم مثلا الدوسيي ديال لا سيكوريتي سوسيال سينير في كيد يعني لي دوكيومون ياكي سوا سي ديكلاري 3 خدام نقا قلي ولا خدم اثني دفاني يدا لا خدمن يونا لا يخدم ذا ويذا في كي دايني عيني ثني عنان ثم ما يقدم لي ديكلاراسيون ني راكني في كالحال يا با بروبليم هذه ولي الحوايج النظام ما ولاش ذي ناس سياسيين حفظ ذاكي فوزات اون انفراكسيون و ce moment là هذه لي ان بروسي notre but ce n'est pas le procès verbal mais القانون ينادكا ينادي فوالا كني ماذا بينا قلا نبهيتن عشان نبهتن يبدا شحال هي يمكن دينهم داكلي ولا لوا دي فينونسيين 2015 سمحه سنين وميت سمح ولكن ثورة الى قاد يزرو معلم يكسعني خداما ما الا يسايز دان كونترول ماشي مزيكني غادي يخلص كان شي طوح ثورة لي بيناليتي نغنانت وغالنت الوغ سي 100,000 دينار à 200,000 دينار يونو خدام ما الا ويديكلاريا ولو كان نعاود دنو غالدنا فخدامه كاين توجور با ديكلاري هذا لينت لي بيناليتي سي 200,000 à 500,000 دينار يزمر غادي لي الحبس دو 2 à 24 mois de prison دونك حاجه زاينه طاسه في معلم باش كنا ضيف كان يعني ذا نبه قسيحن وين شتاقي نبه قسيحن خاطر الشغل ديال لا سيكوريتي سوسيال يمكن الناس لينا ماشي ديال الشغل كون بو بروندر لا ليجير ولو كان هذا يحصو مليح ومعلم دا شوس لا سيكوريتي سوسيال كي ذا نتا سيماني ساعات يخدم بلا ما تاعنا تمثلت ولا ذا نتا خاطر اون كاد دو بروبليم دايوغ يسعى اكثر الفايده ديك ولا الخساره ما يفكا مثلا 30,000 دينار
au titre de la déclaration de 2 ou 3 travailleurs, فايدة غادي يساوي لي 30 000 دينار تغلب أين يفكا باسكو لا سيكوريتي اون كا داكسيدون ماشي دنتها يخلصن ما يحبسوا خدام ماشي دنتها تيخلصن ما يهلك ماشي دنتها ديال وين دوا اتسيتيرا دونك الفايده ينس يعني الديباس اينني ايفك ولا ذا خدام ولا ذا خدام مي لا شوز يفغي غادي نغدا نبه غطاس فلاس يا للاسف ثورا نتوالي بعض خدامين نتا دينين سيمانيس يا ودي لاسيغونس كي سي با لا بان والله لو كان يغنو شي طح ديال لا بينو لاسيغونس كي سي با لا بان ساعد شاخذ مغيس وكي سي اون ايرور غراف يعني سورتو خدام يكسعن التخمامه كي جو me demande كي تخمم هكا يعني سي اون ريفليكسيون انفونتيل الا ما يتواغ وقبل تيش كي داز تواغيث ديني غامكا خدمه كو نورمالمون خدامه يكونس على لا سيكوريتي سوسيال نتا ديال سيمانيس على لي سيرفيس لانسبكسيون دو ترافاي على لي كونترولور دو لا كلاس اسنيني يا ودي معلم دابور اسيني معلم اسيني كيهضر بيه الخدمه كل خدام يتلاقاش لاسيورونس كل طوموبيل يقلحون سور لا فوا بوبليك تلاقاش اون اسيورونس اوتوموبيل دونك خدمي د لاسيورونس كل شيء لا قد يتواضمن اسيني غاتي ظلف ميم باري كريم ما يلاق بصح ما يوالا ولاش يا با دو ريبونس نتا ديال سيمانيس غاتي ظلف الدوله انواع الدوله سي لانسبكتور دو ترافاي سي لا كناس اسنين يا ودي نقلي عندها خدمه غتنو مكان إلا توالي مكون وين إذا يتصلح القضية كوسا غير الحقوق أسمومون لا وكيد الخدمة نغنوك ودغا مس يا تاغان ثانمير تام قرانت نكوني نعرض نصنطق ذي تاع ذاكينا كرا معلم التكبانيين يدنا غدغا مس خالص ويزا انت تخدم ذي الولايه انتيزي وزو لا فروماجري اين يعني افكيان ذو فرماج ازدن سل دغاغي مسا خالص ويزا انت دغاغي دينن ذاك تخلص يخدم نيس وتراجو غا كثوره لا من البيرو المان دوفر از شقع ناس ديا كان ازدن سل دغاغي شراديني سي ان ميكرو انتربريز لي تري فروماجري دونك اللي غزيك خدم ماكودا اون 2010 خدم مع بروجي كناكاكي خدم مع 16 خدامن بلوس لي دو كوليكتور سينا يخدمني وكلي ديكلاري خصنا لاسيورونس بون بيان سور البيرو دومان ديفيتني دبيع دونك خاطر الا سي اون بروسيدور الا قد دارتينا صافي تورا اون اني دمي حفصه لينا باش بور ديميناجير معسقه دونك ذاكي المعسقه قلي كومونسا صافي لو 28 اوت بور لانستو يخدمني دبيع كتورا هنا في ديكلاري خصنا خدامين ديكلاري نتاع لاسيورونس ومازال ثلاثة سنتين توجور لي دوسيين سن البيو دوماند مازال دوغ على لا كونفونسيون سنت اتراجعوا دوغ على لا كونفونسيون باش سنتي داوا باسكو خاصك كني حوايج كثيرا سي خدامين فريمون حوايج مي وزميغا سنتي داوا بلا لاسيونس لي كونسيكونس لاسيونس زين يقوان مليح ما الا العبد يديكلاري على خدامي سنا ديكلاري على مانيس ايماجيني د الخدمه يكون ساعه لي زانكونفينيون ساعه لي زافونتاج كل شنو ساعه الريسك ميم خميس العبد يخدم دايوغ ميم خميس الا قاد يسوري مانيس خاطر يزمر اللي يزمر كاينين باغ اكزومبل بيرسونيلمون داخل لا ليتري لا نوامناتاس لا لاكتوسيروم زمان يتفرن داخل كيسكي دونك يساوي داكيس ان بورسونتاج لا ماتيير غراس هادشي هي القاعه واكي ديجا واحد سي لو بروميير ريسك واكي باسكو الذي القاعه دونك خاص لا سال دي غوتاج خاص تعصب لا سال لا شومبر فخوات خاص تعصب طول طون مي توجور يتيغوتي دونك العبد يزمر اللي بدا كاع الشيء اللي بعد الشهر ديال رزنا شو دونك ايماجينو بعد لاسيونس ولاش ديجا سي ان ريسك لومبلوايور ومعلم سي ان ريسك وخدام زعرني واش يخلصونا شافياغون ولاش واقي في الالكتريسيتي لا الغاز لا انت ماشين انت زعما حاجه ماشين صافي ان موا ما كيمي ديكلاري مازال دوسينا راه مي صافي واحد كان جو غايا يروح على كناس ملا لا غادينا غير الانسبكتور جوست نتكا في الدوسيي مي دونك ميم من عدد يا با بروبليم فري تقدر خدمني بينا نيس نورمال نتاش ديكلاري ما سميت الذي ما كوداني سي ديكلا سي زومبلوايي سون اوكين بروبليم
بعد ميد نسلاغي مسا خالص ويزا دغان تاكيتي يوث نتم دبرت لا ميكرو انتربريز ادو غالا غور كيف كمل غامسلاي ذيك ماس يتاكان ذا شو غيتي كبانيين يثروق فم وثفم وتخلصنا راه يخدم ننسن ثم دا كل تاكيرنيد نسلان ثورا سي ان اكزومبل ان بون اكزومبل يعني ماذا بينا هذه اللي نو كور تسعة دوسي كنا كي درنا نغ سي جو سي با يعني تاكي كان يتبدا الخدمه تفهم الامور يجي لاسيغونس تفهميت مليح وتسفيند باللي يعني الواجب ينس وتفهمت باللي اون كاو تيليير لاسيغونس كي ديجا il a identifié les risques هناك l'électricité il y a des risques de chute هذه يغليو خدام صدروا الحاجه اتسيتيرا دونك نكوني ماذا بينا هذه لينيا كل لي زومبلويور تسعون التفكير مساياكي خالص فوالا مساياكي يدي مسلاين باغ كونتر مالوروزمون كنا كي تروحوا دون لي زونتربريز لا نتوالي في دون سيغتان سيتوياسيون ماشي ياكل الحمد لله مي لا تكرا الحالات ونتوالي العكس بوانشتا عندها معلم لكن يودي قرار مي او فون دو لو ميم لكن يودي شي ما درنوش المصاريف ديال لا سيكوريتي سوسيال كاين خدامي وثاني يزرع بلي الخدمه تخص دونك يوقاد شي طوح بان طون ميو انت ود كان غادي يخدم يدياوي الفايده ونتا بون لي جون لاسيغونس كان ولي بلو تار وسكي الغريب في الامر نتولي ميم لي جون كي دي فوا كاينين معليش قبلنا نشتاقي سي فريمون دوماجابل وماذا بينا نكون على كل حال نخدم الخدمه سوا نكونين لي كونترولور لاكنا سي كي نتولي الحاله ثاقيه تيكون نتدو هاكن يعني سي دي بريغاد ميكس يعني الحاله شكات ولكا نتصلي حيت باغ لو كونساي يا ودي ما الا وخدامه كاع كان يتبغي روح معليش كمل لي بروسيدور ديكلاريت نورمال مي مانولا خدامه كي ليا بليزيور موا دوبي كي لي لا ونزمير نسوسم في الحقوق ينس خاطر الحقوق كي ماشي لي زانسبكتور ماشي الدوله ماشي دو الحقوق ينس نتا ام كاسينيني غاسكا نولينا با دو روتريت assigné بليك tout ça de دولات ولايات etc mais n'a rien fait donc on est obligé ذي الحالة ثقيل نخدم المعاينة نطفي كل المعلومات ثقيل لا ويا اون انفراكسيون ونقدم الملفاقين لا جوستيس. ثاني مير ثماس يتاكان هاد نسليون بمعلم النظام ذا غنيت الماس زياني عبد الوهاب نتا ذي مدبر لا سيبان نتا ذا غنيت ذفاف ذا معلم نتكون اللوزين نتا ذا غني يسعى غينا راديني ذوين يعني نغا ثمثلتكي يعني خدامين طمعنا العامه از دنسل. انا en 2015 l'entreprise déclarée انا خدامني c'est un tort grave. اولا تاكي pour le chef d'entreprise c'est pas digne وناس ديكلاري انا خدامني. ثانيا اليوم تاكي عدان تزرم بلي اون كومبان اللي وين دخلنا راه وين ديكلارنا راه ايزون افاسي اصنوك دينا قديم باش هادو غانا ديكلارين ايزون في يعني ان ايفور اكستراوردينير فير لونتربريز دونك لي زونتربريز ماذا بهم از ديكلارين وكيخدم الانسان فور زميران نفريونا الحاجه لي زاكسيدون دو ترافاي نو كوت بلو شير كو دو ديكلاري ان امبلويي يعني لا فيسكاليتي كي فرابي بار لي ديكلاراسيون elles sont minimes ماشي الحاجه مقرن يمكن الحمد لله تاع يخدم نون ديكلاري غورنا صافي كوميم 40 سنه نخدم ولا خدام يوني لي با ديكلاري ديال غورنا اما انا كي خدام نظن لا سيبانا توجور المو دورد هاد نقرب اللي لازم افوس خدام باش تسعونوك لي ديكلاراسيون باش هاد اللي يون اديرون ديال السانديكالنا لازم يسوا اكيتي ما كانش نتاع ما كان هكا سي لا موندر ريكلاماسيون il est exclu de notre syndicat تكيون كي معلم الناس ديكلارينا راه سي ان تور الحرام باسكو في الحقيس ديال لونتربريز باش هذه اللي ديكلاري فرام بلي دون شاك انتربريز يا ان سيرفيس دو دي ار اتش دو سيرفيس لي زومبلوي لا كونتابيليتي اوبليغاتوارمون يا ان كومونيكاسيون يا سكون ابل تور القانون il nous oblige à afficher le règlement. Le règlement interne de l'entreprise, et la première règle, c'est la déclaration de l'employé vis-à-vis de cette entreprise. ولا تجرنا تغني تمدو ناس نداو لو سميك دغني غمس زياني. ترى لو سميك ترى باللي الى فوازين لي 20 000 دينار ولا شي انتربريز برودكتريس
وتخلي سماره اكثر من السميك ولاش يعني فريمون سي فريمون لو سميك دون لي زونتربريز il est toujours il a 2-3 000 دينار زياده في السميك سي نورمال سي اون انتربريز sur le chaîne l'entreprise لازم تافيسو un bon salaire. يعني les entreprises de travaux publics je suis pas en train de les viser mais nous gagnons qu'on maîtrise pas parce que تخلص par jour تخلص par semaine etc. donc nous gagnons on n'arrive pas à les maîtriser parce que je déclare نارا ودغا لانسبكسيون دو ترافاي يعني وكذا كي غير مراقبنا كي يتراقبن ما الا تخلصني خدامنا كي ذي القانون نغالا جرذن وسناكي دغا غيعدان ماشي شي طبي كذا ونسعى ونقدر راه القواننا كي غدا شرا سنتيني نظام مزياني l'inspection du travail خدم en relation avec les entreprises نفضل الصفه نسيت خاطر فيك ماده l'inspection du travail صافي l'entreprise توكا هذيك فرني خدام كي سون با ديكلاري ناخذ دي روتريتي ناخذ ترى لا الحلول يعني الحل لما فرات تستمر ان روتريتي باش يخدم لونتربريز باش تخدم ان كونترا كي ديكلاري اي كي تاسوري يعني ولا ترى l'inspection du travail n'est plus comme avant quelque chose qu'on a peur au contraire تصل ذاك الحل جديد parce القوانين الجديده كي permettent à l'entreprise de recruter n'importe qui même s'il n'a pas l'âge de 18 ans en apprentissage يعني الدوله تمد المعاونات في كوفري ذاكي معناه لازم لو شيف دونتربريز يدوفيان فيريتاب شيف دونتربريز هذه مود الحق كل خدام تنمير تدغاغي ماس زياني ماستك جو تاع ماركتينغ لو جي تي هذا شرا ديني فوقيني تسلي دغا ماس زياني بعدا يفذر التمثيل تاعي يعني لو سميك لاني خدامني كنت غنداو لو سميك ثورة واحد الشيء غير مزيك لا ما ثورة يعني لي زونتربريز كي بوبليك نا بريفي ولاش يعني توا خاصن un peu plus que le SMIC. Un peu plus que le SMIC. Il y a toujours un petit peu plus que le SMIC. Dans le SMIC, ça revient aussi au contrôle, hein, à l'inspection, le contrat de travail, quel est le niveau du salaire, quel est le contrat. Le contrat au khaddam, il définit les devoirs et les droits. Donc, on détermine. Il y a tout à l'intérieur du contrat. Et par exemple, quand il y a y compris moi j'ai vu un contrat de travail l'UGTA, le patronat c'était la CGOA, on a été à la Suède dans le cadre du dialogue social, par exemple un contrat de travail type en Suède, y compris il y a un article qui précise aux travailleurs de son droit d'adhérer dans un syndicat. Ça veut dire que l'employeur il dit قارنوا خدام سعيد الحق إلا ما تبغي تروح تشوازي تخير أن تروح السنديكا اللي كيعاوننا راك ça veut dire que la culture de l'entreprise الثقافة ديال l'entreprise تعدل نكوني نخص شوية مازال نخص la culture de l'entreprise. C'est vrai que خدام ماشي ذنبيس sur la question de la sécurité sociale parce que la sécurité sociale c'est à la source توكس لا فيش دو باي ما يدفك لا فيش دو باي ذا معلمك تكسل لي 9% سي اون روتوني لا فيش دو باي توكس لاني معلم هذاك لي 9% اللي ديبوز با لا كاس ديك واحد الحق خدام يتواكس تكسط ام كي تجدر غورك هذه قيمه لا كاسينيك ماشي لا كاس 2-3 مليون il y a un problème sérieux aujourd'hui un déséquilibre la retraite il y a un déséquilibre la caisse ثم نولي les analyses. On dit qu'il y a plus de 5 millions de travailleurs dans l'informel. C'est le chiffre de l'ONS. En 2014, ils ont donné un chiffre de 5 millions 400, 5 millions 500 de travailleurs dans l'informel. Bzaf. 5 millions dans l'informel. Bzaf. Et ça, c'est un manque à gagner. Les caisses. Et d'un autre côté, on a un chiffre de 10%. قريب نصاوض un seul chiffre du chômage. Ça veut dire que le chômage a été battu en brèche. يعني يتواكس. D'un autre côté, il y a un paradoxe. Les caisses sont en déséquilibre, la retraite en déséquilibre. Il y a une idée ça veut dire d'un côté, il n'y en a pas beaucoup de chômeurs, d'un autre côté, on a beaucoup dans l'informel, et d'un autre côté, on a un déséquilibre. Là, la caisse... Donc, moi, je pense, le contrôle, il faut le faire. C'est vrai que l'employeur, c'est pour ça qu'Arras, il n'est pas interdit de militer pour changer les choses. Par exemple, moi je paye 35% de charges sociales sur le salarié parce que Khaddam il 9%, lui il paye au 25%. Donc ça fait 35% la totalité. قارص بزاف. إلا كتخلصوا
مي مثلا بزاف الا تروح تناظر شتي كنا يبدل et tu dis voilà c'est beaucoup pour l'entreprise ça se fait de par le monde يعني يثمرا من برا الكل خدمن ما والي لي زونتربريز سي يا اون شارج امبورطونت il milite dans l'organisation syndicale patronale, dans les partis politiques, les associations. Est-ce que ce n'est pas beaucoup 35%? Est-ce que ce n'est pas 28%? Est-ce que ce n'est pas 15%? Est-ce que ce n'est pas 18%? Etc. Mais ne pas le faire, c'est un tort. Au moment où tu seras parce que tout est lié à la solidarité. Aujourd'hui, on est en train de réviser la liste des médicaments parce qu'on n'a pas les moyens de rembourser la totalité des médicaments. On est en train de réviser les retraites parce qu'on ne peut pas. Il y a 20 ans à Chérinsina, c'était 7 salariés. Ça va être à vos retraités. Aujourd'hui, on est à 3-1, donc demain c'est 2-1. Et peut-être si à 2016-2017 on s'est ouvert d'une année à خدام oui parce que la sensibilisation et la prise de conscience par exemple elle يفهم اشو سيقيمن ما تروحك لا روتريت ما تروحك l'assurance maladie ما تروح la maternité ايش يقيمن ça veut dire toutes les conquêtes sociales risque d'être menacé à cause voilà la bêtise humaine pratiquement etc. Donc moi يزمر الحال اساقي اينيك تواخذ كل لي ميكانيزم غير كل يتواخذ منك انسيواض انسونسيبيليز لي زومبلويور etc. اكن هذا خلصن الا قد تقدرن لي ميكانيزم كي يضغط écoutez il y a de deux choses l'une عمديني عيوت الحاجه هي تسلكها. En 68, en France, une boulangerie a خدم sans contrat. L'inspection au sein, بوينت البريدون الناس تخلص اي يتسالس وخدام. L'employeur a معلمني يوغي غرق ناس la boulangerie pendant 15 jours. Ils ont scellé la boulangerie. الناس là tu fais le parallèle entre le paiement اين يتسالس وخدام اش راه يتروحوا ياك ما تغرق لا. دونك الا كان صيوض لا لوا اون بادين با الا هذه القانون الا هذه تطبق باسكو اون با لو دروا مي نسعى الحق نروح نوثف تبورت نوثف تيبوراكي لي ريسبونسابل دينيني القانوناكي يوعر بزاف يشود بزاف الا ثنوالي انفدل ثموري ديك الشيء ايتترا سا سي با انتردي مي لو فات نيلي اور كل اور لا لوا سي با نورمال ثمور بورتون القوانين اللان ثاني مير تمقران تماس تاكجو تعمر القوانين اللان الا كان وذا ثني السلحون الا وذا يبدل فوس الحون نسن وزري غانا غاشرا درنو دوغنشتاكي غماس زايدات محند كتيني غلاك ناس كيش ديني دابور عطيت الصحه وذا كني سينني تمطوثني ايدي انترفونين سي ان تري بون اكزومبل سو بيتر ان ريفيرونس من تفهم مع المني يعدان ils ont vraiment pris conscience فهمنا شنو لوبجيكتيف شنو تساوي الحاجه العاليه لا سيكوريتي سوسيال غينيا اني انا لا ديكلاراسيون دول السميك نكوني خطر مسمح فيا غمس زايدات لا وي قال ديك تديكلارين غا يخدم النسان واثن تخلص 18000 دينار القيمه السميك النيا باسكو ديكلارين تاك ناس كان سوا 13000 14000 ويتصاوض السميك النيا لا نكرا غيخدم لك كي غدينا نفرغ يصابط يعني سمحي تورا نكوني لا ديكلاراسيون نكوني ونزمير انا انظر الحوايج ني نكوني راني ديكلاري نكوني القانون يناد بليك معلم وزمير هذه ديكلاري خدام سدول السميك دونك نكوني لا ديكلاراسيون ما دور غورنا غير قد السميك ثورا خدام مني يفرع وسي تاكيرا غنشتنينا تاكاسموا دونك خدام مني لاني متقنا سبيكسيون دي طرافاي تواخذ ما واش تاكينا انا كمسيريا طاكان تواخذ ما خدام ما ويديكلارا هاكو سور اما يدي تسلح قيسنا على حاجه لا لو سانديكا ما يساعدنا لو سانديكا او نيفو دو لونتربريز بور لو ديفوندر باش هذا فان فلاس سينو لانسبكسيون دو طرافاي نكون ليسونسيال انك ما دير لا ديكلاراسيون وزمرات ديكلاري نو دول السميك ثورا دير دو غار تم تهم زوت مي دا لو كيسقان لا نام كلش دينا يدم كثير لي سونكوراجمون الدوله en plus de la loi complémentaire guinéenne financière complémentaire عندنا غير تفير لان الديسبوزيتيف دوله تصدير الحوايج تخدم تعاون دون لي ديكلاراسيون خدام في كيس يمدقان التصميم مدقان معلم كنا دي ريكريتي
avec des dispositifs, c'est des abattements. Déclarations qui sont prises en charge, c'est-à-dire à la charge d'une doula. كامل السود وقيله تصورنا شمال 80% داكيني غورنا غير لي بريمو دوموندور دومبلوا وين خدام لا بروميير فار يخدم من زاد يخدم وقيله الى لاباتمون شمال 50 60%. يعني يدير ربحي قلا بيان سير كما داوي خدام هذه يخدم انه لا سيكوريتي سوسيال سورتو لا سيكوريتي سوسيال مخمن انا باتمو تخلي صدر لي 35% لي صح 9% اللي خدام كسنت واحد سنت لي 25% ديجا الدوله تخدم مثلا انا باتمو نشتيلات فلاسين وكاك الحوايج لا اللي يتعاون انا ماذا معلم ماذا خدام باش نديكلاري انا خدام نسين سينون نكون دير نساع صندوق كاين طمنا لا كلاس تساع دو ديريكسيون يوث لا بريفونسيون ديجا يلحون لي شونتي يلحون لي معلم ديال لانتركلوزيون تولي لي كونديسيون دو ترافاي ياك باش تيلينا لي زاكسيدون و ميم طون كونترولين نساعدين ان سيستيم دو كونترول لي كونترولور امبلوايور تروحنا لدينا تسرق فينا تدوموندي نولي ناس معلم يديكلاري خدام منو سوا وحدنا سوا نخدمي سون كولابوراسيون افيك لانسبكسيون دو ترافاي دينا ومن بعد لان دي بي في كي سون دريسي لي بي في ني ايفيدامون سيو المعلم ني راك هذا يخلص دينا تيني لي بيناليتي تيني ماجوراسيون خاطر تلقى نشي ديال قار معلم انا غادي من ما الدوله ماشي وين غادي من خدام يساع 10 ايام يساع 10 ايام سيستم ديكلاراتيف ليسونسيال دير هارونا دينين كينيا صافي با تدخل سيميره سيستم ديكلاراتيف دير واحد دينين كينيا تيسكش مع خدام يخدم رغوري نكون يوم بعد دينا ما يساع نيميرو دو سيكوريتي سوسيال دونك اثنا فيليي ثاني يتابع معلمينا فوالا دونك انا ساكو لي انفورماسيون تاع السيستم مينس ما وين ماتريكولير دينا ان سيستم رابيد تري رابيد اسيد نخدم النيميرو دو سيكوريتي سوسيال كي فالوي اوفر دروا بريستاسيون لا كارت شيفاينس تو سكي سوي كوم دروا فوالا اون جينيرال تنمير ثمس زايدات محمد ادو غالا غور كمس يتاكان ذا قريب انفكتي هذاكي مود مسليه راه فاش وغا انت فيك بانيين انت لوزينات اذ يتيلي دغا دكراق باقي تخدم مكون بيا انت لوزينات اذ نطر مليح خداما وتديكلارينا راه طمانه العامه نزم غادي نبليك الاغلبيه يعني بالك بور نو با دير لا توتاليتي دي زونتربريز بوبليك الدوله خدمت راه شغالاكين لا نون ديكلاراسيون pratiquement la quasi-totalité des compagnies publiques زعمت بلي الشغالاكين الدوله يعني تفكاثيد والسماح راه كومباني يعني قلنا ذا الملك الدوله تخدم الحاجه ضد القوانين الدوله ça se fait pas donc mais il a c'est des questions de retard نغ الحاجه mais c'est pas de la mauvaise foi يعني واش ديكلارينا كذلك ولا بلي لي غروند كومباني تشكاثي لي الشركه مقرض الساعه 50 travailleurs et plus etc. La majorité des cas c'est des entreprises qui déclarent يعني ولا عفنتها الشغالاكي كذلك لي كومباني étrangères خدمتها الشغالاكي عندها نتسافى l'absence de déclaration نتسافيت dans les petites entreprises les très petites يعني celles qui démarrent وكذاكي يتفن مثلا تصاف جون العمر يخدم سي باسكو سي لونتربريز اكزاكتومون ومن بعد هادي صباح دا معلم يسعى خداما الانسان يسعى لي زيدياكي سوا ديزون دو فير دي زيكونومي سور لاسيورونس اتسيتيرا قلنت موسني ونشتاكي راه ماشي تاكي دونك نكون امام دو راقب نسعى للحسابات اون تيان دي ستاتيستيك ونولاد باللي الامور لا نون ديكلاراسيون تسيلين دون لي بوتيت اي لي تري بوتيت زونتربريز c'est-à-dire وين يسعى خدام سين ثلاثه رفعه با بلوس تسيلين également dans les chantiers سيما كاينين الشونتي كاين ميم يسعى 20 خدام من 30 كاين غادي يبداو جانفيي سي سي اسبوس هادي يكفو دونك هاد مقلغامك فيت جو با بايي لا ديكلاراسيون سوسيال بيسكو ماشي ذاك ما تسمح لي ذاك ماشي غادي تكباني كي مزيانين تفهم دكراق فنون نيغن 43000 الخطيات يعني لا الخطيات كاين عندنا يعني المخالفات كل قانون العمل بما فيها لي كونديسيون ترافاي بما فيها لو سميك الاخر بما فيها لي روجيستر ريغلومونتير وسعونر معلمن بما فيها لي كونجي ونتخلي صار لي كونجي بما فيها بوكو تشوز ماشي كانت معنا الخدامين دونك
le message à faire, le conseil à faire, si c'est un conseil, c'est que la sécurité sociale, les lois du travail, c'est un ordre social. الحاجة يكسلاين ماشي كان les entreprises, toute la société. C'est l'émancipation des sociétés. تشكاثي une société civile يخدم الشغل c'est une société qui réussit. ماشي ما خاطرش لكن يبغوا يلي الحالة لكن يبغوا يلي شكافك الحق وخدام خدامه ديفك الحق الخدمه الخدمه هذا شو سي لا فالور اجوتي سي لا ريشيس دو بي ان كليما يلهان فبنيتي يلهان اون كري دو لا فالور اجوتي اون كري دو لا ريشيس ومن بعد انا نتسدو غزدات العكس بونشتاغي سي لا نيغاسيون دو ترافايور سينو خدام بانك تشينيتي اون كونتيتي نيغليجابل ولاد انت ودي تسكر ودي تمدو يا غطاس باسكو لي كونسيون كو فون يعني ما تحقر دونك ودي تسكر يعني لاقل باش كنا نتسدو مليح غزدات دونك il faut comprendre que c'est un ordre social سواء نشتا الناس كي تقدم سواء نشتا يتقدم ce qu'on appelle de l'essor économique et du développement économique. ثاني ثماسياتا كان خاص ولا ما كرا قارن ذاك حريش الباتيمون حريش الفلاح لي سيرفيس دارني ذكايا كي غيتافنا اكثر ويقادو تديكلاري راه غيخدم الانسان الطمانه العامه ذوك حريشه كي دغا سورتو ثاني تمقرانت نبض دار ثقرا نسيعه ذاكينا غمس ياتا كان تساعد تعدس المغاوله غيكنوس نفاقه ميم با ودنني انا مورا مقران بوينين فغا غا تيدنيني او تيدنارا وزري غير ما ولا نكارو غمس تاكجوت شو ثيغريينك دغا وخدام يخي معلم من الخدمه يلقى معلم كسوا البوبليك نا بريفي يلقى اذبد العقليه نسن وذلحونا في لساس الوقت الحونا في لساس الوقت لا سيكوريتي سوسيال لي كونجي لا ماتيرنيتي لو مينيموم لو كونترا ترافاي ils appartiennent au progrès en 2016 les gens qui veulent aller vers la régression. Ça, c'est le progrès, ça fait un siècle et demi. Vous savez, le contrat de travail, il a été établi aux États-Unis bien avant la naissance des syndicats. Ça veut dire qu'il y a un siècle et demi. Il faut faire un contrat. Un siècle et demi. Le contrat de travail, il ouled. وقبلت الى السنديكا وقبلت الى المينيموم وقبلت الى الكونجي لو كونترا دو ترافاي a été l'un des instruments imzoura qui ont réglementé la relation de travail entre l'employeur et l'employé. ثانمير تمقران تمس تاكجوت مس زايدة محمد والي كان قارو نتي هذاكي ايوا كان دغا اخدام ذي سعوغا مكانيس غرون ذا شوغي تيغرييني تيغري النار دينيني دابورتورا نكوني سي لي ديسبوزيسيون يا غينيا لي زومبلوايور كون حاجه رحنا قربنا لي زاجونسنا او نيفو دي ولايه هدفنا كل انفورماسيون الى قندينا اما لي زاسيور اما دي خدامين اما دي معلمين اما او نيفو لا كلاس لا كاسونس سي تفهمن شنو يقلقناك ثورا الشغل سهلون لي فاسيليتاسيون لانت روح ديكلارني خدام الانسان باش هضر معلم روح نوثني خدامين غير وين روح مثلا لانه كاتاسي فيردان لا لانسبيكسيون لا كلاس الى الكونترول او ميم طون نفكد تاس ستادير لي سوليسيون اما يخدم اما ومعلم السيكتور ناطس الحوايج يخدم يقدش اطاس القداش غير الفولي كاينه كاين عنان لا سيكوريتي سوسيال ثانمير ثم قران تمسيدات مسيتا كان ارتقرنتي هذا كينا ولي كنقارو هذا شو هادني النادي باللي الشغالاكي اخيرا تفضل على الاختيار سي اون انفيتاسيون بنادم وقبل غادي يخمم سيمانيس وهذه في الحل باللي الحل نلحق سي با ولا غادي والدي الشغالاكي شغل الحاجه نسيف الحاجه انا نسفهم ديال الحصايه كينا باللي الحاجه يجي لاسيورونس الحاجه يجي القيمه انت كي خدام تشغال الفايده غير معلم وخدام يثمر اي اون انفيت نظل كل يوم هذه الحقوق فغادي لها ان شاء الله. ثانمير تمقران تكاغيد بضاغاوي دي سلنا ارتقرنتي هذا كينا ثانمير في ماستاك جوت عمر نتا ذي مدبر دي دوك لا غيخدم الجزائريين ثانمير في ماس يتاغان مراد نتا داغني ذي مدبر تغليف ان الخدمه ضمانه غن العامه ثانمير في ماس زيدات محمد نتا ذي مدبر داغني ذي لا كاز ذي لا كناس ثانمير تيكون وي غادي قيم يدنا سي 11 على 100 سوره قيمت ذي لهنا غاوي دي تسلن